عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم باش نبداو فيديو جديد او مش في البيجو، مش الصغيرات. تنجم يعني العمر الكل اللي يحب يعمل بينتور ديسان كل يتبعني. باش تقولي اني ما نعرفش وصعيب وكذا وتبدا هكا ايزيتي، قلت لي ليتاب نتاع اليوم ولا الفيديو نتاع اليوم ساهل، اي شخص ينجم بالحق يعني نقولوا يتشجع وكل خاطرها جست تبعني ايتاب بار ايتاب. قدرة ربي تحصل على ان تابلو بينتور، ان شاء الله تكون ارتيست تنجم بوركوا با تعمل دي اكسبو وكذا. دونك هذايا الكل علاش بديت بيه، على خاطر فما برشا يقولوا لي هذا من كيفاش نحب نعمل ان تابلو بينتور مي صعيب، يعني كيفاش نبدا. فهمت؟ قلت لي راهو اني باش نحكي شويه على تجربتي. راهو كي مشيت للبوزار عملت سبيسياليتي بينتور اول مره، يعني نعمل ان تابلو اول مره نمس البنسو، اول مره نمس الكريون. يعني ماشي راهو كل انسان عنده موهبه، كل انسان عنده هكا يعني مس نقولوا حس فني جوستومون. هذايا الكل باش نشجعكم تبداو معايا ايتاب بار ايتاب. وراهي محلاها كي تعمل حاجه بيدك، محلاها كي تعمل الكرياسيون تاعك انت كيك سوا كيما عملنا نحن في البيجو ولا في البينتور ولا اي دومين. فهمت؟ هذايا الكل باش تتبعوني كيفاش نختاروا لي شاسي نتاعنا، كيفاش نبداو كما قلت لكم نبداو يعني الخدمه نتاعنا. كيفاش نبداو؟ اول حاجه نختاروا الديمونسيون. نحكي راهو على اول ما تبدا تخدم، بعد يعني سيفي خدمت التابلو الاول الثاني سافا، فهمت؟ يعني البنسيو نتاعك الماتيريو وكل شيء، يعني تختار اي ديمونسيون. اما نحكي على اول مره كي تبدا باش تخدم ان تابلو بينتور، اول تابلو في حياتك ما تختاروش كبير، يعني الديمونسيون تاعو كبيره، خاطر بالحق باش تقلق منه، باش تتعب، باش زعما فهمت؟ يعني برشا حاجات بالحق باش تجيك يعني توهق منه ولا كيفاه. دونك ما تختارش عن ديمونسيون كبيره. فهمت؟ من الاول نتعلموا، وزيد الصغير برشا زيد لا، على خاطر ما تلقاش روحك في الاسباس وكذا. دونك نختاروا ان تابلو ديمونسيون تاعو موين. نختاروا مع بعضنا ميرا توا التابلو اللي باش نشوفوا شنو الشاسي اللي عندنا 68 باللي نشوفوا اسمه اكبر نختاروا هذايا 60 40. باش نختاروا ديمونسيون هذايا كاول يعني ديبي ديما نقولوا. دونك الديمونسيون هذايا سافا 60 40. نجيو نوريكم شنو اللوفر اللي اخترتها باش نرسموها. هذايا اللوفر اللي اني اخترتها. باش نعمل هكا بوز شويه، فهمتوا؟ نحكي لكم كيفاش نختاروا اللوفر. نكتبوا في الجوجل سهل على الاخر بالحق ديتاي، فما خاطر برشا يسالوني بحكم اني ديما نقول عندي كلوب بينتور وكل، تقولوا نحبوا ندخلوا نشوفوا يعني كيفاش نقاو يعني لي تابلو ولا لي زوفر نتاع لي زارتيست. كان انت ارتيست معين بيسير باش تكتب اسم الارتيست ويطلع لك لي زوفر نتاعو، سينو تكتب ان تابلو بينتور. خاطر يعني علاش؟ خاطر فما فرق ما بين تختار تصويره ديجا بينتور، يعني هي اصلا هذايا يعني بينتور، ان تابلو بينتور باش تعوضها ريبرودكسيون فيديل تاع ان تابلو بينتور. هذه الخدمه تاع اليوم. وفما فرق ما بين تجبد تصويره فوتو ما تساعدكش جمله كبدايه، ما تنجمش تخدم، يعني مش ساهل باش تخدم هي يعني تصويره فوتو بتحولها لتابلو بينتور. فهمت؟ هذه حبيت جوست النقطه هذيا. يعني اول ما ابداو بان تابلو بينتور، يعني هو ديجا فيه لي توش تاع البنسو باش يعاونكم على الخدمه. كيفاش مالا نحاولوا التصوير هذايا على ان تابلو ديمونسيون تاعو باش تكون اكبر بيان سور، يعني اللوفر اصغر من تابلو. كيفاش؟ سهله على الاخر، اللي هي يخدموها برشا يعني في البدايه. فهمت؟ كيفاش نعملوا؟ نقيسوا الطول نتاع الورقه والعرض، طول والعرض. مثلا هذايا لنا باش نلقاوها 20 سنتيمتر بريسك 20، ولنا باش نشوفوا الشاسي نتاعنا قداه 40. زهرت يعني 40 على 20 2 يعني فوا 2. من خاطر اني جبت التليفون نتاعي، فما برشا باش يقولوا ما عندناش فيلمات، ما نعرفوش نحسبوا كذا، وهي ما عندهاش حتى علاقه. دونك تمشي الكالكولاتريس
لنا كالكول تعمل الطول على طول الشاسي على طول كيما قلت لكم لوفر. فهمت؟ بار اكزومبل مثلا 55 على لنا قينا مثلا هذايا قينا 55 على بار اكزومبل 20 باش يبقى 2.75. فهمت؟ تكتب انت لنا قداش قيت. ندور هكا الورقه مثلا 2.75. اني خرجت شويه على يعني على الاكزرسيس اللي نخدم فيه. علاش؟ خاطر لنا بارازار بالحق ما حسبتش الورقه قيتها فوا 2. فهمت؟ فوا 2 يعني يصير لنا 40 لنا 20 40 على 20 تلقى 2. دونك اني الورقه نتاعي لنا 20 2. فهمت؟ فوا 2 يعني التصويره تكبر على التابلو فوا 2. ها كي نعملها هذايا هكا بار اكزومبل لنا نزيد نجيبها لنا باش نلقاها 2. فهمت كيفاش؟ باهي هذاك على اني جبت باش نوريكم كان ما قيتوهاش يعني لقيتوها صعيبه 75 على 10 بد بالكالكيلاتريس تخرج لك فوا قداش. باهي لنا باش نقيسو زاده نلقاو 60 نجي لنا نعمل 60 على 27 ونص. باهي شنو باش نلقى كالعاده نمشي كالكيلاتريس 60 على 27.5 2.18. باهي لنا ندور الورقة نلقى 2.18. باهي باش نركزوا معايا شوية بركة. ريت 2.18 إني ما حاجتيش بالفيرغول ما حاجتيش فاصل. باهي قداش 60 على 2 قداش 30. باهي نجي لنا ريت هذيا يعني 27 ونص باش نزيدو التابلو يعني مش نخدمو ايدونتي باش نزيد شويه في يعني حاجتي هكا باش نزيد شويه يعني التابلو هذايا باش تلقى لنا بارتي من التابلو زايده. فهمت؟ يعني فون اما باش نزيدوها من اللوطه ولا من الفوق باش نزيد لنا يعني 1 ونص هكا 27.5 يعني حاجتي ب 30 سنتيمتر يعني باهي. حسي كما فهمتونيش نعمل طول الشاسي على طول التصويره لوفر عرض التابلو الشاسي اللي هو التابلو نتاعنا على العرض اللوفر. تطلع لك فوا قداش يعني التابلو يعني التصويره هذه كبر باش تكبر على التابلو قداش فوا قداش نحنا لنا قلناها فوا 2. باهي هذه الاولى يعني البوان الاولى يعني عرفنا قداش التصويره قداش باش تكبر على الشاسي. باهي نحنا لنا بالنسبه للتابلو هذيا فوا 2 وهي طلعت لناش اقل يعني لنا قيناه صغير شويه باش نكبروا يعني التابلو نتاعنا اكبر من الورقه بشويه لنا هذا باش يتزاد باش نزيدو بالبانتور. فهمت؟ باهي بعد ليتاب 2 باش ناخذ الورقه نتاعنا نختاروا اي ديمونسيون يعني اي كيما تحب 3 سنتيمتر 1 سنتيمتر 4 سنتيمتر اللي تحب. انا باش نختار 2. باهي نعملوا لنا باش نعمل دي كارو مربعات سهل برشا 2 2 2 2. ديما تعجبني بوان 2 خاطر هو ديجا حتى في يعني في الجدول الضرب اسهل حاجه. زيد لنا 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. باهي نربط النقطة هذيا بالنقطة هذيا دونك هكا هذيا ثم يعني طريقة المربعات تلقاوها حتى في البورتري فما يخدم هكايا. البورتري اي لوفر اللي تحب عليها. أنا مربع كيف لنا 2 4 6 8 12 14 16 17 20 24 نربطو كالعادة باش نتحصلو على مربع. النقطة هذي
لنا كمانا حصلنا على مربعات. هذوما المربعات نتاعنا ولات يعني ورقتنا كلها مربعات. لنا اخترنا 2 سنتيمتر. 2 سنتيمتر. نحنا نرجعوا شويه تالي قلنا الورقه كبرت على باش تكبر على التابلو فوا 2. دونك المربعات اللي باش نعملوهم على الشاسي قداش 2 فوا 2 4. ولهذا باش نعملوا 4 سنتيمتر. حاجه ديما يغلطوا فيها يعني اللي يقراو الكل ديما يغلطوا فيها. ساعات يبداو مثلا نحن ديما بدينا منها ديما اختار كوان بركه، مش مره تبدا منها في خدمتك، مره تبدا منها مره يعني مره تاخذ من كوان بتال فاصون باش تغلط تخدم الخدمه الكل مبلبزه. ديما اختار منها يعني من اليسار لليمين هكا، والتابلو كيف باش نختاروه منا. هذه حاجه مهمه خاطر كي بديت هكا باش لي كارو باش يجيو مقلوبين فهمت. خاطر ساعات تجيك يعني خدمه زايده منا كيما هذايا مش كارو في الاخر خدمه يعني مش كارو. ديما لنا الخدمه من يعني لي كارو الاخرانيين مش بالضروري يجيك الكل كاروات. بيان سور هذايا باش يجيك صحيح، مي هذايا ساعات زايد فهمت خاطر تلقاه بالفرجول فهمت كيفاش. ولي هذا نبداو من الكوان هذايا نعمل حتى سهم كما اني ديما نعمل حتى لنا نجي منه ونعمل سهم هذايا مثلا خاطر شاسي صغيره، اما ساعات شاسي كبيره تبدا انت من غير ما تشعر تقلبها تقلب هكا باش تخدم انت الكوان منا دي فاسون يضيع الخدمه تضيع انت من بديت فهمت. هذه حاجه يعني نقطه راها اني مهمه في الخدمه باش ما تجيكش خدمه غازه. كما قلنا لنا 4 نقول عاود علاش خاطرها هذه اخترنا 2 سنتيمتر. هذه اختيارك تختار لنا ديمونسيون اختيارك تحب 1 سنتيمتر ولا 2 ولا اللي هو فهمت. اما هذه مش اختيارك خاطر هذه فوا اللي قيناه 2 فوا 2 دونك 4. تكونوا حافظين جبر الضرب هذا كي هذا لنا ليش مثلا اني ديريكت عملت هكا يبدا الشاسي كبير تنجم تقلبها فهمت. اما المهم تستحفظوا على البدايه كيفاش بديت لكم 24 دونك كذا هربت النقطه هذه النقطه هذه لنا ماذا بينا متغمقوش خاطر بعد الكروات هذوك بعد ما نكملوا الدسم باش نفسخوهم يقلقوكم في البينتور يقلق دونك ما تنزلش باش على القلم. توا كمان زاد المربعات نتاعنا اللي على الشاسي دونك باش نحسبوا المربعات هذم باش يلقاو نفسهم هذم يعني مثلا هذوما اكزامبل 10 باش تلقاو لنا 10 فهمت. بون ما نحبش ناخذ نحسب باش ما يطولش الفيديو. توا كيفاش نبداو توا في التطبيق. نبداو عندنا الفاز هذايا اول نقطه فيه يعني اول هو في البارتي في هذايا شنو مثلا شوفوني غزوليا هذايا دونك نحسب 1 2 3 4 1 2 3 4 هو مش في الكارو هذا في الكارو هذا دونك تبدا انت عندك مزال كذا قداش بريسك النص تحط لنا النقطه نتاعك مشيت لنا يعني النقطه هذه تربطها النقطه هذه دونك لنا كيف نشوف هذايا وين دونك هكا هي كلها نقاط نجم تحط هكا نقاط تلفاز وتربط النقاط فقط بالحق سهله يعني انت شو ديما في المربع يعني هذايا مثلا هكا شوف نجم حتى هكا تزيد تبينها هذيك بدايه
نمشيو للمربع اللي بعده هكا. باهي هذايا بريسك الباز متاعنا، فيه جوست هذايا هذايا وباز كملت هذايا كملتو. دونك يبقى لي موتيف اللي لنا باهي. اني شو بالنسبه للفيديو هذايا مش نخدم برشا الديتاي بعد خاطر باش نخدمهم فيور ميزور في البينتور. اما نتوما كاول مره تخدم يعني اعمل لو ماكس، ندقق في الدسان الماكس ماكس، يعني تخلي حتى شيء مثلا خاطر تعاونك لنا كيما الورده هذيا انت تذيع ما تقول زعما اني مش نرسمها زعما لنا زعما لي كارو يعاونوكم كيفاش مثلا بار اكزومبل هكا، يعني يعاونك على الاخر. مي اني ما نجمش باش نخدمهم فير اميزي بعد بالبينتوره باش نبدا نخدم معاكم. باهي نمشي بعد مثلا بار اكزومبل للورد هذايا كيف كالعاده اني حتى كان اني ضاعت والا خليتها الدسان خدمت البارتي هذيا ومشيت عملت حاجه ورجعت، كي ترجع انت متعرفش انت فانا يعني وين خليت الدسان تاعك. مثلا اني في الكارو هذايا عايش باين لي كارو هذايا تحسب 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 بعد تطلع 1 2 3 في الثالث 1 2 3. دونك تبدا الورده هذيا ولا الورقه نتاع الورقه تبدا في الثالث 1 2 3 لنا. دونك نعتبركم اني ما نرسمش نخدم تبديل كل فيديو عشان تكونوا فهمتوا يعني طريقة سهلة على الآخر. يعني مالكش تتبع في النقاط وكها يعني سهلة على الآخر، فجأة انت تلقى التصويرة خرجت لك ما غير حتى شيء. هذه الوردة هذه هي كيفاش باش نعملو اني نفتحو باش نعملو الشباك ماذا بيكم ما تختاروش من الاول حاجه ناعمه هذيا يعني فيه لاشتيك حاجه يعني بني وكل شيء، على خاطر البني لازم يكون دقيق جدا جدا في الديسان تاعو. يعني انت اش معناها يعني كي تبدا مثلا انت حاجتك بالنقطه هذيا بار اكزومبل هذيا بنيه هذيا النقطه شو تعمل مثلا هذه قد 1.2 سنتيمتر، تعمل 1.2 سنتيمتر في 2 ما هو تابلو يطلع لك 2.4. تجي لنا بار اكزومبل مثلا هذايا تعمل 4.2 بار اكزومبل 1. كنا قداش 2.4 جوستومون. دونك 2.4 وتحط النقطه نتاعك مثلا هذايا خاطر كيما قلت لكم البني والارشيتكت كل لازم يكون دقيق على خاطر تطلع لك بنيه معوجه وكل ما تعملهاش بالعين. مي كي تبدا هكا مثلا ورد والا نجم تخدم مش بالضروره باش تجيك اكزاكت خاطر هي حاجه يعني الطبيعه تخرج سبونتاني فهمت مش بالضروره تعملها اكزاكت. باهي دونك عملنا نحن هذايا نحن نرسمو في الشباك توا هذايا نطلعو هذه ورد. دونك
بالنسبه للورد لنا باش نحدد وين يبدا وين يوصل هكاها. مثلا هذايا عندنا الكارو هذايا دونك يسمى هذايا باش نحددها. ثم تنجموا اول تابلو يعني تخدموا كل يعني توسعوا بالكم وتخدموا كل تدقيق يعني دقيقه الديسان تاعكم تكون تو كملنا بريسك الديسان. اني ما دققتش برشا في الديسان تاعي. ثم كما قلت لكم اول تابلو لازم يعني يكون تخدموا يعني كيما هو فهمت. تو بعد ما كملنا الديسان تاعنا شنو نعملوا لي كارو هذوكم اللي صامنين من الاول باش نسخهم به بالباهي. نحاولوا باش ما يقعدوش بعد في البينتور يقلبوا دونك هذايا نخليو كان ديسان فهمتي كيفاش. توا كمان سخنا لي كارو تاعنا نعملو ماكس نسخهم الكل. مازلتنا ايتاب اخرى اللي هو باش نعملو ناخدو ايسونس تيربونتين. فما اللي تقام صغار وكل نحب هذايا عادي ما يقلقنيش كي نخدم نتاع هذايا تقع في كانكيري ايسونس. نختار كولور فاتح يعني هو اختار الاصفر لي خطاريت نتاعي مش اكل بون هذا زيد اكل مش اصفر ما طلعش الاصفر ما لقيتوش. ثانكيو فسركم التاب هذي علاش مهمه. بعد ما كملنا الديسان وفسخنا الكل باش نختار كولور هذايا شويه بركه منه هذيتا حتى نزقها كولور شويه بركه حتى ازرق تنجم تعمل راهو اي كل. اما ديما اني نختار الاصفر مش باغي ياثر ليش على الخدمه. نزقزقها بالباهي يعني نحط برشا ايسانس وكولور هيا كولور هنا ريتو هي تابلو تك تك تك. هيا اليوم عملنا التاب الاولى عملنا ديسان فوالا. خليوه يشيح منخدموش عليه سور بلاس بيان سور منخدموش البينتور نتاعنا توا لازم يشيح وبعد نبداو نخدمو. هي هذيا شنو يعني شنو الفايده نتاعها لي تاب هذي. تعمل بينتور تحطوا برشا ايسانس والا كان تخدموا بالاكريليك تخدموا تعملوا تعملوا الماء فهمت تحطوا برشا ماء وشويه بينتور فهمت. التوال نتاعنا تولي يعني مستعده باش تبدا تخدم. علاش تشربلكش بعد برشا بينتور تلقاهاش شايحه ورزينه البينسيون نتاعك رزينه ولا التوال نتاعك شايحه لا تلقاها راويه نجم تبدا تخدم بها وما تاكلش برشا بينتور فوالا. توا وصلنا اخر فيديو تاعنا ان شاء الله يكون عجبكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا. ما تنسيوش باش تعملوني ابوني للشين باش تشجعوني امان بحق فما برشا حاجات مهمين باش نوريها لكم وتلقاها في لي فيديو جايين ان شاء الله. نقول لكم باي باي والسلام وعملوا لي كومنتير بارطاجيو لي فيديو. نستنى الكومنتيرات نتاعكم شنو الخدمه اللي خدمتوها تبعتوها لي باش نصلح لكم في ميزور وكهو ان شاء الله يكونوا عجبكم الفيديو. سلام باي باي.